اللي يشرب الملعقة الأولى ما غاديش يكحب أو يسهل مرة أخرى. مضاد حيوي طبيعي، هو هاد الوصفة المعجزة لطرد نزلات البرد والكحة والسعال. وصفة معجزة لنزلات البرد اللي غادي نشارك معكم في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحلو الحديث والكلام. من قناة منوعات لينا، أرحب بجميع المتابعين الأعزاء الأفاضل، وكذلك الناس الجداد اللي عاد انضموا للقناة. مرحبا بهم، ما عليهم غير يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس على اختيار الكل باش يتوصلوا بجديد الفيديوهات. نتمنى توضعوا لايك لهاد الوصفة، توصلوها لأكبر عدد من اللايكات للتشجيع، وتشاركوها في مواقع التواصل الاجتماعي مع الأهل والأحباب والأصدقاء باش توصل لعدد كبير من الجمهور. وما تنسونيش من تعليقاتكم الزوينة اللي دائما كتفرحني. ندوزو لتفاصيل الفيديو. بسم الله على بركة الله. عندي بصلة حمراء متوسطة مقشرة ومغسولة، تفاحة خضراء حتى هي مغسولة، وليمونة حامضة، وفص ثوم أحمر. المواد هذه كلها موجودة في المطبخ، أي مطبخ كتكون فيه هاد المواد هذه. ناخد الليمونة الحامضة هي الأولى، وغادي نقطعها بقشورها. سرعت الفيديو لأن الكل كيعرف يقطع قطع صغيرة بحال هذه اللي حطيتنا. بعد ما قطعتها الليمونة الحامضة راني نحطها في هذا الإناء، ونبدا نقطع في البصلة الحمراء اللي مقشرة ومغسولة، غادي نقطعها حتى هي قطع صغيرة. ودائما مسرعة الفيديو في هذه اللحظات هادو. من بعد ما قطعت البصلة غادي نقطع تفاحة الخضراء بقشورها، غادي نحيد ليها غير البذور، نقطعها قطع صغيرة. هذه هي وصفتي المعتمدة ملي كتجيني الكحة او تجيني شي نزلة ديال البرد. كما كتلاحظوا راه صوتي بح يلا ولا شوية لانه ضربني البرد ودابا كنكحب. غادي نستعمل هاد الوصفة لنفسي، كنجربها في راسي عاد كنشاركها معاكم. الوصفات اللي كنشاركها معاكم كلها مجربة عليا انا شخصيا، والله شاهد علي. الا ما كانتش الوصفة ناجحة ما كنشاركهاش معاكم. وهاد 4 مكونات كلهم عبارة عن مضادات حيوية طبيعية، وعندهم فوائد كتيرة يمكن لكم تأكدوا منها عبر محرك البحث جوجل. ملي كملت التفاحة في التقطاع عاودت راقبت، يعني كل القطع خاصها تكون مقطعة قطع صغيرة. راه كما كتلاحظوا سهلة في التقطاع، عملية التقطيع سهلة بزاف. وهاد الوصفة راها زوينة بزاف وغير مكلفة. كما كتلاحظوا المكونات كلها متوفرة في كل مطبخ. ملي كنقطع كل شيء صغير بقالي غير فص الثوم حتى هو نقطعه صغير بزاف. ملي قطعت المكونات كلها قطع صغيرة غادي نخلطها بيدي باش نحطها في شي إناء. إشارة، يمكن لكم تقطعوا هاد المكونات على القطاعة، أنا قطعت غير بيدي، كنفضل نقطعهم غير بيدي واخا خدا ليا شوية ديال الوقت ماشي مشكل. بعد ما خلطت المكونات كلها غادي ناخد قنينة أو قرعة كما كنسميو بالدارجة المغربية، ونحط فيها المكونات كلها. في هاد الأثناء غادي تشوفوا قائمة التشغيل بعنوان وصفات ضد الكحة والسعال في أعلى الشاشة على اليمين. يكفي أنكم تضغطوا عليها وتستافدوا من هذوك الفيديوهات. نضيف ملعقة عسل على المكونات، ومن الأفضل يكون العسل طبيعي، عسل النحل. من بعد ما ضفت ملعقة العسل خاصني نخلط المكونات حتى تنسجم. درت زوم بالتليفون باش نقرب لكم المكونات. غادي ناخذ ملعقة خشبية لأن العسل كيتفاعل، ما نديرش ملعقة ديال ستانليس.
غادي نخلط المكونات غير بشويه باش ما يطيحوش ليا على برا. ملي حركت المكونات نغلق القنينه مزيان او نغلق القرعه ونمخدها بهذا الشكل هذا باش تنسجم المكونات، ونخليها ليله كامله او 12 ساعه عاد نحل القنينه. من بعد 12 ساعه غادي نحل القنينه. شوفوا السائل مع الغمام ديال الجو كيبانش مزيان. غادي ناخذ مصفاة او صفايه ندوز فيها هاد المكونات اللي غادي ينزلوا الفوائد ديالهم بعد ما تفاعلوا بيناتهم. كندوز هذيك الكميه اللي عندي كلها اللي كانت في القنينه في المصفاة، كنضغط بالملعقه حتى كنكمل الكميه كلها. الطريقه راها واضحه وسهله كتشرح نفسها بنفسها. كنذكركم اخواني اخواتي اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينسانيش في لايك للفيديو باش يوصل لعدد كبير من الناس اللي محتاجين هاد الوصفه ناخذوا الاجر من عند الله. وفقنا الله جميعا لصالح الاعمال. في الاخير انا حصلت على مضاد حيوي طبيعي حضرته بيدي، غادي نحطه في كاس كما كتشوفوا وغادي نتناوله بالملعقه لانه مضاد حيوي طبيعي. ملعقه كبيره بالنسبه للكبار والاطفال الصغار كناخذوا لهم غير بالملعقه الصغيره. الاستعمال الاول او من الملعقه الاولى كنطردوا الكحه او السعال، لان هاد المكونات كلها هي مضاد حيوي كما ذكرت في اول فيديو كتقوي الجسم وتعطيه المناعه. الملعقه الاولى كنقولوا وداعا للكحه او السعال. وهاد الوصفه او هاد المضاد الحيوي الطبيعي كنحضروه يوميا. نتمنى تعتمدوا طريقتي في تحضير هذا المضاد الحيوي الطبيعي او هذه الوصفه الفعاله ضد الكحه او السعال. طبقوا طريقتي حرفيا وتحكيوا لي على تجربتكم كما حكيت لكم على تجربتي مع هذه الوصفه. التعليقات اللي كتكتبوا لي واللي كتفرحوني بهم دائما، فضلا وليس امرا دعموني بلايكاتكم لهذه الوصفه وشاركوها في مواقع التواصل الاجتماعي باش توصل لعدد كبير من الجمهور. دمتم سالمين وألقاكم في الفيديو المقبل بإذن الله عز وجل.